أكيد مثل ما قلت، مثل ما صار معروف عند كثيرين أنه أنا فعلا كنت آخر مطران ترك الموصل، وتركنا الموصل بظروف قاسية جدا وسيئة جدا. حقيقة الموصل ماشي جديد هذه الظروف عليها، لكن هي أقسى مرة كانت علينا، لأن احنا طول عمرنا نعيش بالموصل في جو متعصب، رغم انه يوجد مسلمين طيبين كانوا جيراننا نحبهم ويحبونا، لكن احنا نحكي على الأغلبية الساحقة في الموصل هي من العرب السنة المتعصبين إسلاميا. دائما نحن كنا نعاني في الموصل، لكن رغم هذا كنا مستمرين في العيش لإيماننا في أنه إحنا عايشين في أرض آبائنا وأجدادنا، وهذه أرضنا. يعني نحن ما ناس مستوردين، ولا نحن جالية، ولا نحن جينا من برا وعشنا. نحن أصحاب هذه الأرض، والآخرين هم من جاءوا إلينا، واحتضناهم وقبلناهم وثقفناهم وعلمناهم. لكن رغم هذا حقيقة نعتبر أنه ما احترموا هذه الجيرة وما احترموا هذا الشيء بالأخير. لأن وإن اليوم يسمون أنه هذا اللي حدث لنا بسبب داعش، لكن داعش اليوم صار اسمه داعش، لكن احنا صارنا أكثر من 11 سنة من بعد ما راح توقعنا أنه نحن راح نعيش حياة أفضل بعد انتهاء عصر الدكتاتورية وبدأ عصر الديمقراطية. لكن حقيقة تفاجأنا في أنه عصر الديمقراطية هو أسوأ بكثير من الدكتاتورية السابقة. يعني بزمن الدكتاتورية كان أكو ناس تقتل في السجون، لكن في عصر الديمقراطية صار الذبح بالشوارع، ووصلوا مرحلة أنا شفتوها إنه الأطفال يلعبون بالرؤوس، رأس البشر مقطوعة يلعبون بها بالشارع. ومرة شفت طفل عم يخلي سيجارة في إنف رأس مقطوعة بالشارع، يلعب بالرأس، ما يعرف أشنو هذا. فمع الأسف يعني عشنا أيام جدا قاسية بالموصل في هذه 11 سنة، وكل يوم احنا تعرضنا إلى 5 مرات تهجير. 5 مرات احنا تهجرنا من الموصل ورجعنا خلال هذه 11 سنة. لكن هذه المرة الأولى اللي صار فيها تهجير جماعي وعام، كان يطلع قسم ويبقى قسم، لكن كانت الصلوات مستمرة، أبدا ما وقفنا الصلاة في كنائسنا لأول مرة من 1730 سنة منذ دخول المسيحية إلى هذا البلد العراق. من 1730 سنة لأول مرة تتوقف الصلوات في كنائسنا، في كنائس الموصل وقرى سال نينوى. أكيد يوم اللي صار وأن طلعتوا كانت 4 أيام قبل حظر تجوال في الموصل، وكنا نسمع حس ضرب. أنا طلعت في يوم 9/6/2014، لكن في اليوم الرابع صار الضرب كثير قوي، وأنا ما كنت أقبل أطلع لأن رعيتي موجودة وكهنتي موجودين. لكن جاني اتصال من كثير ناس وقالوا لي سيدنا الوضع جدا متأزم، لازم تطلع، لأن أنت هدف، أنت تعيش في المطرانية في الكنيسة، الشعب بين الناس يعني متفرقين هي. فالمهم ما كنت أقدر أطلع، اتصلت بالجيش العراقي. طبعا واحدة من الاتصالات اللي جتني من المطارنة من الأصدقاء، وواحد منهم هو وزير داخلية كردستان السيد كريم سنجاري، اتصل بي وقال لي سيدنا الوضع جدا خطر، لازم تترك الموصل. بالحقيقة اتصلت بالجيش العراقي الرسمي يعني في الموصل، وقلت لهم أنا شلون راح أقدر أطلع، الوضع متأزم
وممنوع حظر تجوال، ما نقدر نمشي سيارة بالشارع، لكن قالوا لي راح نبعث لك سيارة تمشي قدامك. وهذا للتاريخ أقوله، أنه أرسلوا لي سيارة عسكرية مشيت أمامي إلى الحدود ما بين الموصل ودهوك اللي هي منطقة الكيف. فأنا توقعت أنه راح نطلع يوم يومين ثلاثة ونرجع، لكن الظاهر إحنا ما كنا نعرف إيش راح يصير. طبعا كان وضع جدا مأساوي، جدا تعبان. لما مشينا بالسيارة الناس بأفواج تمشي بالشارع، جاي من الجانب الأيمن للموصل إلى الجانب الأيسر، وناس مرضى ونساء وأطفال، وحتى على كل. فلما جتني هذه الاتصالات الكثيرة أنه لازم أترك، اتصلت بالجيش العراقي وبعثوا لي سيارة وتركنا الموصل. لكن لما قالوا لي راح ناخذك خارج الموصل، قالوا لي عندك فقط 5 دقائق حتى تقدر تترك. فما قدرت أخذ ولا شيء. يعني لما خرجنا بثياب العلي، فقط أخذت الباسبورت معي، ولا شيء آخر ما أخذته. وخسرنا كل شيء، خسرنا كل ما كان في الكنيسة من 1700 سنة، مخطوطاتنا، الآنية الكنسية، إيقوناتنا، تاريخ، أرشيف، وأرشيف مهم جدا كله خسرناه. مكتباتنا، احنا كان عندنا من أكبر المكاتب اللي موجودة في الكنائس، كانت في مكتبتنا كان عندنا أكثر من 70,000 كتاب، وكلها خسرناها، عدا المخطوطات اللي هي ترجع للقرن الثاني الميلادي، كلها خسرناها. يعني مأساة. احنا لما أتذكر القهر كثير، يعني ولو انه صار له 1.5 سنة، لكن انا الجرح يتجدد كل ما اتذكر هذا الموضوع. وجينا كلتنا الى اقليم كردستان. طبعا شكرا للاقليم انه احتضننا وفتح لنا ابوابه، وان هذه الارض ايضا هي ارض ابائنا واجدادنا. ايضا احنا كان عندنا اعظم ابرشية سريانية في حدياب، يعني اربيل، وهذه ايضا هي أرضنا، لكن لسبب ما تركناها ولسبب ما رجعنا إلى. فرجعنا، كانت أول أيام وبالذات ال4 أشهر الأولى كانت جدا قاسية. يعني كان الناس تنام بالشوارع، بحدائق الكنيسة. صعب على المطران هو الأب، وكل هذا الشعب هو مسؤوليته أمام الله. صعب على الأب أن يشوف أولاده بالشارع، صعب على الأب أن يشوف أولاده نايمين على الأرصفة بالحدائق، وبالذات إذا يعرف أنه هذول الناس هم كانوا من أصحاب القصور، أصحاب البيوت الكبيرة، أصحاب الأعمال، أصحاب الأموال، خسروا كل شيء. فبلشنا أول شيء استقبلنا داخل الكنيسة 180 عائلة تنام بالقاعة من الكنيسة لمدة 4 أشهر، وكنا نعمل لها أكل وشرب، لكن القاعة ما مهيئة للسكن، فصار الماء يطلع من تحت الأرض، مشكلة صار. يعني بعدين الأطباء قالوا لي إذا راح يبقون بهالوضع راح يتمرضون، راح يصير أكو مثل البكتيريا، يعني راح يكون أكو نوع من الدزيز، فلازم يطلعون. وبعدين صارت موضوع الكرفانات، ونقلناهم إلى الكرفانات وقسم إلى البيوت المؤجرة. وصار لنا 1.5 سنة احنا نحاول أن نخفف عليهم من ألم الصدمة اللي صاروا بيها. ونحن صار لنا 1.5 سنة
في داخل وخارج القطر، وصلنا صوتنا لكل العالم. يعني أنا قمت برحلات متعبة جدا، لكن من أجل شعبنا نحن مستعدين حتى أن نموت من أجله، ما عندنا أي مشكلة، لكن بس أنه ننقذهم لأمريكا وأوروبا وأستراليا وكندا وكل مكان في أوروبا وروسيا، ونقلنا معاناة شعبنا. لكن المشكلة أكيد الكل يعرف هي مشكلة سياسية، ونحن رحنا ضحيتها. يعني الموصل هي باعوا الموصل، والشيء اللي صار بيها هو كان محسوب، هشكل فهمنا. لكن المحصلة نحن كنا الضحية، ونحن كنا الحطب لهذه النار ووقود لهذا النار. ولحد الآن نحن مثل ما أنتم بدكم تشوفون شعبنا ما زال بالكامبات وبالكرفانات وبالبيوت المؤجرة. يعني في البيت الواحد يعيش 5 عوائل و3 عوائل. نحن أخ ما بقى يقدر يعيش مع أخوه، شلون بده يعيشوا 5 عوائل في بيت واحد، ومرات حتى هم ما أقارب، غربة عن بعض. لكن ماكو باليد حيلة، يعني العدد كبير، 125,000 بني آدم يلقون في الشارع في يوم واحد في سنة 2014 في عز الديمقراطية، في عز حقوق الإنسان، أمام مرأى العالم كله، والعالم كله ساكت. طبعا هذا جنوسايد، هذه إبادة جماعية. والإبادة الجماعية ما شرط يكون بها قتل. أنا لما أقتل إنسانية الإنسان، لما أفقده تاريخه، وأفقده كرامته، وأفقده حقوقه، وأفقده شعوره في الانتماء إلى هذا الوطن اللي هو وطنه، هذا قتل، هذا أقسى من القتل. يمكن بالجنوسايد يقتل الإنسان، أو بالقتل الطبيعي يقتل الإنسان ويموت. لكن أنا لما يقتلون تاريخي اللي عمره 1700 سنة، هذا معناته ما بس قتلوني إلي، قتلوني وقتلوا كل أجدادي وأجداد أجدادي، وتاريخنا كله قتل وتعرض إلى إبادة جماعية وتطهير عرقي وجنوسايد ثاني. احنا كنا تعرضنا للجنوسايد قبل 100 سنة في تركيا، في المذابح اللي صارت مذابح السيفو على الأرمن وعلى السوريان. لكن هذا كان قبل 100 سنة، ما كان اكو ديمقراطية، ما كان اكو حريات، ما كان اكو تكنولوجيا تطور. لكن اليوم بعد 100 سنة أمام هذا الثورة التكنولوجيا والتطور والديمقراطيات وحقوق الإنسان والربيع اللي هم أرادوا أن يحطونه في الشرق، يصير هذا شيء عار على المجتمع الدولي. وبالحقيقة نحن نشعر بخيبة أمل من الحكومات الغربية اللي نشعر أنه هي خانتنا وخذلتنا وأهملتنا وتركتنا نكون عرضة لجنوسايد جديد ولقتل جديد، قتل جماعي، إبادة جماعية جديدة. هذا ما نشعره تجاه الحكومات. طبعا نحن نشكركم أنتم كمنظمة تسعون في أن تساعدونا في تخفيف آلام شعبنا. نشكر أتعابكم منظمة SOS لكل ما قدمتمونه للناس، للشعب في هذه الفترة. وأنتم يعني نشعر بفخر لما أنتم تجون وتعيشون معنا هذه الآلام. ونتمنى تنقلون للشعب الفرنسي، الشعب الفرنسي الطيب، أنه يحاول أن يستخدم الديمقراطية الممنوحة له واللي هو أوجدها في أن يضغط على الحكومة الفرنسية، لأن ما عملت لنا شيء الحكومة الفرنسية. احنا نشعر بخيبة أمل كبيرة من كل الحكومات الغربية، ولكن الحكومة الفرنسية كنا نشعر أنه هي نوعا ما تهتم
بالأقليات وبالمسيحيين، لكن اتضح أيضا هي مثل غيرها من الحكومات الغربية يسعون وراء مصالحهم وفقط. نتمنى من هذا الشعب الفرنسي الطيب انه يضغط على حكومته فقط ان تسحب يدها من بلدنا. ما بقى نريد، ما بقى طبعا احنا ما نعتمد عليهم لان صار اتكالنا على الله فقط. احنا نريد يتركونا نعيش بسلام، ما نريد اكثر يعني خربوا بلادنا من اجل ان يشيلون صدام حسين، خربوا العراق كلته. وهذه السياسة الغربية دمرت الشرق. من أجل أن يشيلون بشار الأسد خربوا سوريا، من أجل أن يشيلون القذافي خربوا ليبيا، من أجل أن يشيلون رئيس تونس خربوا تونس، وهكذا. دمروا هذا الشرق بهذه السياسات الشريرة، سياسات شريرة. والغرب العرب ناس أغبياء بغباء كبير. وأنا قلته في كثير من مقابلاتي، عندما يرتبط شر الحكومات الغربية مع الغباء العربي تكون نتيجته موت الشعوب وموت الأقليات وموت الشعوب الأصيلة في هذه الأرض، أرض آبائنا وأجدادنا، اللي اليوم نحن بعد ما كنا أصحاب هذه الأرض أصبحنا أقلية، وما اكتفوا في أن يخلونا أقلية، بل أصبحنا أيضا لاجئين في وطننا، لاجئين في أرضنا مع الأسف. نسأل الله هو أن يتدخل حتى يخلصنا ويخلص هذا الشعب من هذه الآلام ومن هذه المأساة اللي نعيشها. أكيد نشكر كل إنسان ساهم في تخفيف أتعابنا وآلامنا. نشكركم أنتم لاهتمامكم هذا، ونتمنى أن تنقلون صوتنا لهذا العالم اللي ينام في سبات واللي قدامه تذبح الإنسانية من دون ما أن يحرك ساكن. شكرا. I'm like Archbishop and like a father in the church. I feel so proud of you, so happy of you for what you do for us. If what you did, big or small, it's not this the subject. The subject, you are with us. We feel so happy in this position. You are live with us, and from the beginning, our bad situation until now, you are with us. You try to do what you can to help those people who's need for everything. Especially they need to support not by just by money or by clothes or by food or by, I think the support by feelings, it's very important for us. And when we see like your age, young people, they left their country and they stopped their life in their country, and they come and to stay with us and to live with us in this bad situation. This is very big thing for us, and I want to thank you, thank all your organizations, SOS, and to thank all the people support you, all the people help you, because this help become true for us. I will pray for you, for everyone from you, all of you, and for your families, because your families accept to, and they are. If I am like a dad, if my son, he told me, Dad, I want to go to Iraq, I told him, no, don't go.
but your father and your mother and your family, they accept to come to be to be with us. I'm sorry for my language, but I'm so happy what you are doing for us. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. God be with you. God bless you. God bless your families. God bless your country. God bless everyone. He helped his brother in the humanity. Thank you very much.